كم قافر قد سج فيه المري بالمجهم اللي صوبها الترشيح، صفر وسود زين عام متراكب والزرق حمم مثل لون الشيح. ابلا المرة من قديم وتالي من دونها دم الكبود يسيح، الجار لا من حل حول المري يلقى هلا من خاطر سميح، ويلقى العشاء منها قعود مبارك ويساق له من شولها منيح، ولا لفاهم غازين يبغاها رد وعقيد خصامهم ذبيح. الاد مرة من منين الخايف لا صار ذا طايح وذا جريح، من يام يام العزوة المسمية ستر هنوف تنتخي وتنيح. قلته وانا دمناني اللي لابه في هية مثلها لها تصريح، من روس يام ملينين القاسي بين القبايل مالهم نطيح، هذه بيوت قالها الدمناني.